سراقبي، تمريرة ممتازة لأجايي، روعة، one two جميلة جدا. السراقبي جول، سراقبي جول، سراقبي جول، الجول الأول للكرامي، one two رائعة من أجايي للسراقبي، والسراقبي عاد، السراقبي سجل هدفه الرابع من الموسم. اسلام بطران عفوا هو اللي عم يسجل الهدف، برافو اسلام، هدفه الثاني لاسلام بطران. المحترفين عم يلعبوا one two جميلة جدا، one two رائعة بين اللاعبين. الكرامي جاي عنده لمسة أولى رائعة جدا، فورا من أول لمسة فتح له إياها واسلام سجل. برافو الكرامة، 1-0 بداية عكس مجريات المباراة بالدقائق الأولى اللي كان خان شيخون هو اللي عم يتقدم. الكرامة بيسجل، الكرامة 1-0، كتير بداية مهمة، بداية ممتازة لفريقنا. شوف المحترفين كيف عملوا اللعبة الثنائية بيناتهم، 1 2. السنة عم نشوف كثير مباريات فيها نتائج كبيرة. وصلت داخل المنطقة، نايف جول، نايف جول، جول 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 جول. النايف عم يكسر النحس، عم يكسر نحس العوارض وبيسجل من تسديدة جميلة جدا. صار له يومين عم يوعدنا النايف انه حيسجل. شوف التمريرة طويلة جميلة جدا، والكرامة مسلطة اليوم. الكرامة داخل المباراة بهدف وحيد نحو الانتصار ولا شيء غيره، والنايف عم يسجل اول اهدافه بالقميص الكرماوي. بيستحق بعد موسم جميل لحد الان، بعد مباريات جميلة جدا قدم فيها كرة قدم رائعة. الكرة القدم عم تكافئ النايف وعم يسجد سجدة الشكر وهدف جميل جدا، و2-0 للكرامة. بداية مباراة عم تكون مولعة، بداية مباراة عم تكون مولعة، ناقصة فقط فريق خان شيخون. كثير عم نعطيهم حرية اللعب بالكرة. ملعوبة الكرة، اطلع يا مكسيم، اطلع يا مكسيم، جول على مكسيم. هذا الشيء اللي عم نحكيه، عم نعطيهم حرية الرفع، حرية التصرف، شبيه مباراة المجد، photocopy، copy paste عن مباراة المجد. هدف تقليص الفارق مستحق عموما لخان شيخون. سلامات لمكسيم صراف على ارض الملعب، ممكن تعدلنا اياه يا ممكن نعيد اللقطة. ليك لاحظ لاعب فريق خان شيخون عم يرفع بكل هدوء، خروج بين تشامبا ومن مكسيم، نشوف مين اللي سجله. ال over ملعوبة يعني مهند، برافو بالكعب، ما فيها تسلل، بتروح للنايف، النايف بدها ال doublé، بدها الثاني يا نايف، الثاني كرامي، الثاني كرامي، روعة روعة، ادهم جول ثالث، ثالث جول، جول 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 للكرامي، الثالث للغندور، برافو النايف، النايف تحسب له. شوف النايف الرعيب، شوف النايف الرهيب، شوف النايف الرائع، انطلق بالكرة، ما في أي أنانية بفريقنا، وهذا الشيء الممتع، هذا الشيء الجميل. أعطاها لزميله الغندور ليسجل الهدف، كان فيه يسجل ال doublé، سجل الهدف الثاني باللقاء، لكن برافو تحسب للاعبين الإيثار انه كل واحد عم يحب زميله. هاي خطوة ممتازة جدا، نفدنا من شوط ثاني شديد الصعوبة، وهذا الشيء كان لازم نعمله. برافو أدهم غندور وبرافو على النايف. هدف الثالث، 3-1 للكرامة. شوط ثاني كان معقد، شوط ثاني كان صعب جدا، الحمد لله رب العالمين بالمرتدة بالهدف بالوقت بدل ضائع عم يسجل أدهم الغندور ويحسب للنايف التمرير.